مرحبا مشاهدي الكرام. اليوم كنتواجدوا بمحل رواق أدرار للباس الأمازيغي الأصيل، وكنتواجدوا بالضبط عند السي حسين. حسين، بغيتك تقرب المشاهد الكريم ان شاء الله الصورة. باذن الله تعالى. تكلم لنا عن اللباس الأمازيغي. إيه. نبداو بالنساء. إيه، إن شاء الله. اللباس ديال العيالات الكبار. الكبار، إيه، إن اللي شاء نمشيو الله. ديال الصغار ان إيه. شاء الله. نقدموا ان شاء الله اللبسه الامازيغية للناس ان شاء الله باش يعرفوها ويعرفوا اللبس اللي اش كيتلبس فيها، حيت كاين الناس دابا كيسمعوا على اللبسه الامازيغ ولكن ما عارفينش بالضبط ال détail ديالها. ال détail ديالها. شنو كيكون ما كيعرفوش ال détail ديالها. وحنا اليوم بغينا نقربوا ان شاء الله للناس اللبسه ديال الامازيغ والناس ديال سوس خاصة. نبدا من الفوق للتحت ولا من التحت للفوق؟ نبداو السير زبال فيما بغيتي، نبداو من التحت ولا الفوق بحال سير، بحال انت اللي كيف عارف، اللبسة انت راه. ادرى سي الحسين، انت ادرى. كما كتشوفوا راه كاين لبسه هي وقفه فيها جميع العناصر اللي كتخص العناصر اللي كتخص اللباس اللباس ديال التقليدي. التقليدي، وغادي نقدم لكم ان شاء الله راهما حاطينهم ان شاء الله بجميع les détails ديالها. على سير بركة زبال، بسم الله. الله. على بركة الله. كاينه الصايه سير زبال. الصاية. الصايه، الصايه. الصاية. هذه الصايه السير زبال فيها الاشكال. حنا دابا اليوم غنقدموا لكم هذه اللي هي موديل جديد وديال الشبكة بريو، كتسمى الشبكة بريو سير زبال. شفتيها؟ هذه هي اللي موديل دابا اللي خدامه في السوق، وهي اللي شاده السوق، وهي اللي زوينة. فيها هاد الرشمه هادي. فيها هاد الرشمه العامره، هذه كتسمى الرشمه العامره، حيت كاينه simple سير زبال، حيت دابا كاين الناس اللي كيبغيوها الحاجة simple، كتكون بحال هذه، هي. إيه، مزيانه. هذه simple وهذه كتسمى عامرة. وكنجيو للدال ديالها، هذا كيتسمى الدال، حنا بالشلوح الدال. هي كنقولوا الدال. هذا كيتلبس فوق الصاية. الراس، هي فوق الراس. كاين ربما فيه هو ال simple. هذا سي حسين. اي، هو هو هذاك. إيه. هو هذا كيمشي مع ال simple هذا. لا، نحلوها سي حسين. هي نحلوه، هي باش يشوفوا المشاهدين مزيان. هو راه كبير، حجم كبير، هذا دابا ديال الكبار، ديال العائلات الكبار كيلبسوه. وكاين العامر، هذا كيتسمى العامر، كيمشي مع حتى الصايه. هو الأولى العامرة. السير، هذه السير إيه، الواحد. كيمشي مع الصايه العامرة. إيه، دابا هو زين. نفس الزواقه ونفس الشكل نفس ال design، شتي؟ وحتى هو من حجم كبير، ها هو حتى هو بريو. وغادي نقدم لكم ان شاء الله باذن الله تعالى القفطان. القفطان هو الاول اللي خصنا نقدموه، ولكن ماشي مشكل. ما عليك. القفطان فيه جميع الالوان، فيه الاخضر، فيه الابيض، تبارك الله، ازرق، الازرق، اسود، فيه الاحمر، الأحمر، والصفر. اللون الاصيلي. إيه، هذا هو اللون الاصلي. والأصفر هما اللون الاصلي. نشوف هما اللون اللي الاصلي، نشوف إيه، الاصلي. اللون اللون الاصلي الاصلي اللي هو السياسي. أحمر. انا الاصل هو كل شيء. اي الله يجزيك بخير. هو اللون الاحمر هو اللي معروف باللبسه ديال الشلوح، تبارك ديال الله. الناس ديال سوس معروفين بالاحمر، السير زوين. والصفر، الصفر كيجي في المرتبة الثانية. إيه، يعني هذا اي، الاول الاحمر والثاني. والثاني هو الاصفر. ومن بعد راه كل واحد كاين اللي كاين، كل الناس واحد كاين كيختاروا الالوان. كل واحد على حسب الذوق ديالو. اي، كل واحد كيمشي على حسب الذوق ديالو. كاين الاصفر وكاين الاحمر، الابيض راه عارف الابيض صافي. ديال من؟ العروسة. اغلبية ديال العرائس كيلبسوا ديال الابيض. العرائس، إيه. اغلبية ديال العرائس كيلبسوا الابيض، ولكن كاين المهم كل واحد كيمشي على حسب الذوق، على حسب الذوق. المهم ممكن هذا الأصفر. بزاف ديال العريسات. اي، الابيض، عاد كاين الزرق وكاين الاسود. القطيب. القطيب، إيه. إيه. القطيب الحرير. إيه. هذا هو القطيب الحرير، كيتلبس على الراس. هذا كيتلبس على الراس. وعاد ملي كنلبسوا القطيب، القطيب راه فيه جوج انواع، كاين هذا ديال الحرير وكاين واحد النوع اخر اللي هو غليظ. شوف سي حسين. ها هو سير زوين. هذا دابا شتي، الا شتي هذا دابا في شكل وهذا في شكل، هذا كيتسمى حرير وهذا كيتسمى الثوب ديالو غليظ شوية، قاص شوية في الثوب ديالو. المهم حتى هو راه زوين. وكاين الالوان، ها هما قرب باش يشوفوا المشاهدين الالوان. كاين ابيض، كاين الزرق، كاين ال rose، كاين البيج، كاين الشيبي، وكاين الكحل. الكتب كيتلبس على الراس، كيتلبس على الراس. وعاد كنجيو ملي كنلبسوا اللبس ديال الثوب، كنلبسوا القفطان والصايه والدال والقطيب، كنجيو عند الاكسسوارات اللي هما les accessoires. les accessoires. إيه. المجوهرات. الحيلي. البغرة هي الاخرى، البغرة ما كتلبس حتى الاخر. حتى الاخر. اللي غنوصل. شوف هاد المجوهرات. ملي كنجيو عند المجوهرات كاين احلب، هذا كيتسمى احلب. شتي؟ احلب هذا كيدار على الصدر ياك؟ اي، كيتلبس على الصدر السي رضوان. ها هو كما كتشوفوا في اللبسه. هو هذا هو هذا. احلاب، حاجة مزيانه qualité، حاجة مزيانه. هذا من المعدن، ويعني حاجة qualité وحاجه مزيانه. إيه. دي تبارك الله. ملي كيتلبس. هذا السي الحسين فاش كان، يعني فاش كانت الوقت كما كنقول، فاش كانت الوقت زينة وكانت الوقت رخيصة، هذا ربما كانوا كيديروا ديال النقره. إيه، ديال النقره. ما كان شاء الله. كاين الناس ديال السوس اغلبية النقره. كيديروا النقره. دروك السي الحسين دابا هذا الا كان كامل النقره، يعني باش نرجعوا للناس للتاريخ، شحال تقريبا يتقام هذا ديال النقره؟ ديال النقره كيتقام غالي شوية السي رضوان، معاك كتعرف دابا النقره راه شوية لا، غالية لا، الثمن. داكشي كلشي كناخذوه بعين الاعتبار. إيه. يعني اللبسه ديال الشلحه كتقام في الثمن، تبارك تمام. الله. أصل لأن إلا بغيتي تشري لبسه ديال الا بغيت ترجع للاصل. وملي كندوزو حلاب كنجيو عند تاونزه. تاونزا دابا هذه هي تاونزا، حتى هي الجبهة. تاونزا هي الجبهة. تاونزا فيها حتى هي جوج الماركات ولا فيها بزاف ديال الانواع، اللي حنا غنقدموا اليوم غير هاد جوج اللي هما الاولين، وهما كيتمشاو بزاف مع اللبسات. كاين هاد الماركة هادي، كاين هاد الماركة هادي، هادي راه كتجي فوق الراس، كتجي كي داك الشكل هو كما كتشوف هذيك اللبسه. شوف معايا باش يشوفوا المشاهدين. المهم ملي كندوزو دابا تاونزا كنجيو عند هادو كتسمى الدواحن، يدواحن، هادو يدواحن كيجيو فوق الراس بحال هكا، كيتلبسوا بحال هكا، كيجيو فوق الودنين، كيعطيو حتى هما واحد الجمالية اللبسه. المرأة السوسية الأمازيغية الأصيلة. ما شاء الله عليك السي الحسين. كنجيو عند هذه حتى هي كتسمى تاونزا، كتكون فوق الراس، كتكون فيها الكريشات، معروفة بالكريشات، فيها 5 ديال الكريشات. هذه كتشوفها حتى هي كتجي كتكمل اللبسه ديال الأمازيغية، كتجي على هذه تزيد الجمال جمالا جمالا. وملي كنبغيو كنضيفو هذا الاسني هذا، كتعرفوا اسني هذا معروفة به. انا كنعرفوا واحد المنطقة سميتها اسني، هذه معروفة بالقبيله ديال ايت عمران. هذه فين ما كتحطها فوق اللبسه كتسمى ديال ايت عمران، هذا معروفة به، الرمز ديال ايت عمران، معروفة باسمي. تبارك الله، راه معروف، صوروا للمشاهدين باش يشوفوه. حتى هو كيدار هذا، كيدار فوق الراس، كيدار فوق الراس كما كتشوفها في ذاك. صافي شفناها. وكنجيو عند التلبينين، هذه هي كتسمى تلبين، تلبينين، تشكال في السن حموس وفوس. دبليج، ما كانش كاين دبليج، انت تلبين هاي كاع كتحمس وفوس. حتى تفولكي حتى كالمنظر حمص. لا زين تبارك الله. فليد، فليد كتعطي واحد القفل ديالها جمالية اللبسه ديال تمازيغ. باقي هنا كنجيو للبان، اللبان. اللبان كما كتعرفوا، اللبان راه فيه اللبان الاصيلي، فيه الانواع. هذا كيجي بواحد الشكل زوين وكيعطي واحد الجمالية اللبسه ديال الامازيغية. ملي كيتلبس فوق الصدر، هذا هادشي كيشهي يعني كسي الحسين. والله الا كيشهي. شوف هذا الخير هذا راه لا، علاش؟ لان الاصل والله العظيم الا هادشي انا ما نكذب عليك، كاين واحد الحب يا سي الحسين، الله يرحم لك الوالدين، الحب داكشي علاش تعطينا ليه وعجبنا، وداكشي علاش الحمد لله. راك عارف الانواع ديال اللبان. اللبان فيه هذا اللبان، هذا العمر كيتسمى العمر، هذا فيه اللبان فيه تكريشين، كتسمى هذا كتسمى تكريش السي رضوان. تكريشين فيه 4 ديال التكريشين بحال لويز، زوينة، هذه كتعطي واحد الجمالية اللبان، كتكمل اللبسه. وعاد كنجيو كاين لبان simple، هذا كيتسمى لبان simple، كيجيو كماليه ديال اللبسه، هذا كيتسمى الكماليه ديال اللبسه. اما هذا هو الاصيلي ديال اللبسه، وانما كاين هذا خفيف، كاين ما كيبغيش هذاك الثقيل، كيكون على simple، كيديو بحال هكا، فهمتي بحال هذا الشكل هكا، تيجي simple، تيجي حتى هو زوين، كيعطي واحد الجمال ديال اللبسه. بارك الله. وكنجيو لهذا اللبان، كاين هذا اللبان تاعي اللي هي رقيقه، درنا فيها واحد الشكل اللي هي درنا فيها الشعار هذا ديال تزرزيط، شتيها كتعطي واحد الشكل زوين، وكيجي واحد في اللبسه يا سلام، شتيها كتجي في اللبسه ملي كتلبس السي رضوان كتعطي واحد لا زين، كتزيد واحد اللبسه كتجي يا سلام. بقاتلنا البلغه، الشربيل. البلغه دابا ملي كملنا كاع اللبسه بالثوب ديالها وبالاكسسوارات كنجيو للشربيل. الشربيل هو باش كنكملوا اللبسه، هو هذا الشربيل ديال هذا دابا هو الرمز ديال الشح ديال الامازيغ. دابا هذا فين ما مشيتي كتلقاه، عارف راه ديال لا صافي جاي من تافراوت ولا ايت باها ولا تيزنيت، ثلاثة المناطق اللي معروفين بهذه البلغه هذه، ثلاثة المناطق اللي معروفين بهذه حتى هي فيها هذا الشكل هذا ديك بوتشديكين، هو درس التنين هذا كنقولوا ليه بوتشديكين، بوتشديك بالعربية هي الورده، بوتشديكين كتسمى بوتشديكين. وعاد ايوا كيجي بحال هكا، كاين فيه الطاله وكاين فيها السرزال بحال هذا باش نقربوا المشاهدين البلغه. كاين هذا كتسمى الصابو، هذا الصابو simple direct، كيجي حتى هو في واحد الشكل اللي هو زوين. لا ما شاء الله عليك. واشنو حنا عارفين هذا الخير هذا، وحنا بغينا نوصلوا. لا حنا كنزيدو نعرفوا، كاين ناس مازال ما عارفينش هذا الخير هذا. كاين بان ليا شي حاجة هنايا، هذا حتى هو كيتسمى الزربيه، كنسميوه حنا ديال الزربيه، لانهم مخدوم على شكل زربيه، فيه جميع الالوان والاشكال. حتى هذا راه فيه الالوان السي رضوان. نعم، فيه الالوان، اي حاجة فيها الالوان، فيه جميع الالوان كل واحد. هذا الخير السي الحسين. دابا كاين اللباس الحر الامازيغي الاصيل. ودابا كنشوفوا كيستعملوه حتى في المناسبات، اعراس، دابا حفلات، العروسة كتكون خارجه وتابعينها الحمد لله. دابا ما كايناش مناسبة لا هنا في المنطقة ديال سوس ولا فين ما مشيتي ضروري اللبسه. راه الحمد لله الناس كيسولوا على برا دابا. نعم كيسولوا على جميع المناطق ديال المغرب. تمشي للصحراء كيسولوا كيسولوا على اللباس ديال الشلحه، الشرق كيسولوا في الجنوب، كيسولوا في الثقافة ديال الثقافة المغربية بصفة عامة، الشمال كيسولوا. بارك الله. راه لا شوف السي الحسين، انا ما غاديش ماشي كنجاملك، وانما اللي كيشوف اللبسه، انا كندوز هنا حدا المحل ضروري خصني نلقي واحد النظرة، ضروري خصني نشوف علاش، لان تبارك الله المحل مرتب مزيان ومنظم مزيان وكتشهى العين، وعلاش لا ما نتعرفوا عليك. الاصل ديما كيجذب الانسان، صح، الاصل ديالك والرجوع الى الاصل فضيلة. وكاين واحد الاقبال عليها، كاين اقبال الحمد لله، كاين اقبال ومازال الاقبال ان شاء الله. جاي اقبال. السي الحسين هذا الخير راه من اروع ما شفنا. الله يجزيك بخير. ان شاء الله ما غاتكونش هذه هي الحلقة الاولى معك ان شاء الله. مازال ما شبعنا منك، ومازال مازال لا مازال عارف بزاف الرجال راه باقي، الرجال ما نسيناهم، كاين بزاف الرجال ان شاء الله، وكاين ديال البنات الصغار ان شاء الله، وكاين البنات الصغار غادي نقدموا ديال البنات الصغار حتى هما ان شاء الله. كنتمناو من المشاهدين ديال السي رضوان الله يكبر بك ان شاء الله باذن الله تعالى يديروا abonner ويديروا partager هذا الفيديو هذا باش يوصل partager ان شاء الله على الصعيد المغرب وعلى الصعيد العالمي، نعرفوا اكثر بالثقافة الامازيغية ان شاء الله. ومرحبا بكم. السلام عليكم. مرحبا بكم عند السلام، مرحبا، الف مرحبا. السلام عليكم.